السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل الحواوشي الاسكندراني. وفي فرق بين الحواوشي الاسكندراني والحواوشي المصراوي. ده بعجين. التاني بقى بيتعمل بالعيش. العيش طيب ويتعمل بيه اللي هو المصراوي. ده اسكندراني. سمي الله ونبدأ نخش على الفيديو. معايا دقيق. دي الحاجات اللي هنشتغل بيها. بصل كتير بقى وحسب كمية اللحمة اللي هتعمليها. انا ما عامله كيلو لحمه. كميه بصل حلوه يعني. ده دقيق بقى. هم اكتر من كيلو وربع يعني. كان كيلو شويه وحطيتهم على بعض. ودي معلقه ملح. وهنا عشان الدنيا حر بقى حطيت معلقتين سكر ومعلقه خميره واحده. وحطيت ميه عاديه ودوبتهم. هو مش اختبار للخميره بس. ده شويه لبن دافيين انا حطيتهم. هو مش اختبار للخميره بس عشان يخلي العجين يخمر على طول. يعني الخطوة دي تخلي العجين يخمر على طول. هنا حطيت شوية خل على الدقيق. ودول ده اللبن. انا كان عندي شوية، لو مكنتش هعمل باللبن بس انا كان عندي شوية لبن رابهم كانوا في التلاجة. ولقيتهم رابوا فعجنت بيهم. دفيتهم كده وعجنت بيهم مع المية طبعا. هو بيتعمل بالمية عادي بس. مية وزيت. انا بلف قبل ما الخميرة كانت بترفع بقى كوباية. الخميرة خمرت. احنا في الحر يعني. مش هي كانت معلقة خميرة واحدة. بس ما قعدش كتير والله. خمر على طول. نكمل عجن بقى زودت انا بقى مية وعجنت. او اهم حاجة العجن الكتير في العجينة دي بتاعت الحواوشي. وتبقى عجينة لينة وحلوة كده. انا بزود زيت بقى. حوالي 3 معالق زيت كبار. وبيخلي العجينة ناعمة وحلوة بقى الزيت ده. بس قعدت اعجن فيها كتير. عجينة حلوة ولينة وحلوة اوي. بس وليت شوية زيت عشان نحط العجينة تخمر بقى فيها عشان ما تلزقش بس كده. انا غطيتها بصينية. حطيت عليها صينية كده وسبتها. ما خدتش حاجة والله وخمرت على طول عشان احنا في الحر. سبتها بقى تخمر وقطعت البصل بقى فرمته. هو البصل عشان يتفرم بقى وما ينزلش ميه في اللحمه. عشان العجينه طبعا ما تبقاش فيها ميه كتير من البصل. انا حطيته البصل فرمته وحطيت في مصفى. او فرمت طماطميتين برضو. انا ممكن كنت قطعتهم وقطعت البصل بس كان هياخد وقت كتير وكانوا مستعجلين عايزين ياكلوا. فعملت انا كده بقى في الكبة عشان يبقى سريع. وحطيته في مصفى يصفى.
او ما خدش حاجه، هو يعني الصف على طول. الميه اللي فيه نزلت وحطيت عليه شويه ملح وشويه فلفل. الملح يخلي البصل ينزل ميته بسرعه. هو نزل ميته على طول. قطعت بقى فلفل، فلفل اخضر وفلفل رومي وشطه حراقه، قرن كده شطه حراقه او قرنين. اللي بيحبوا حراق يزود بقى. انا بنشيل القلب عشان ما يبقاش حراق قوي، عشان مش بنحب الحاجه حراقه قوي. برضو فرمت كده فرمه بسيطه، برضو تقطيع بسيط كده. وزودته على البصل برضو عشان ينزل المية اللي فيه برضو. يعني معايا بقى ايه، كزبرة وبقدونس. يعني انا ما حطيتش شبت، الشبت ده بتاع المحشي بس او السلطة. انما الحواوشي بقدونس وكزبرة بس. قطعه تقطيع ناعم. حاولت اقطع فيه تقطيع ناعم عشان يبقى ما يبقاش قطع كبيرة. بس هنا كان بقى البصل نزل ميته بالفلفل بالطماطم، نزل المية اللي فيه كلها. كله على بعضه بقى. ونقعد بقى نعجن فيه كويس لحد ما كله يختلط في بعضه، اللحمة بالبصل بالخضرة بالخضار اللي اتحط، الفلفل والحاجات دي، الطماطم. اهو نحط البهارات بقى. عبارة عن ايه بقى، كوبيبة صيني وبصل بودر وتوم بودر والسبع بهارات وفلفل اسود وملح ودي جوزة الطيب. اللي مش حابب يحط جوزة الطيب ما يحطش، بس هي اساسي، بتخلي الحوش طعمه حلو. بس اللي مش عايز يضيفها ما يضيفهاش. واللي عنده بهارات حواوشي بقى على بعضها يحطها، ما يحطش البهارات دي. يعني كيس البهارات بتاع الحواوشي اللي بيتباع جاهز يغني عن البهارات دي. انا ما كانش عندي فحطيت من البهارات اللي عندي دي، اللي هي عبارة عن كوبا صيني والسبع بهارات والثوم باودر والبصل باودر وملح وفلفل اسود. وهنضيف شوية قرفة، يعني انا نسيت احطهم مع البهارات، هنضيفها دلوقتي. اهي القرفة بتخلي طعمه حلو. نخلط الحاجات دي كويس قوي بقى لحد ما اللحمة خلاص تبص الأنسجة تبقى ايه بقى بتاعة اللحمة اختلطت ببعض، ما عادش لها ملامح. بس هنقطع بقى العجين على زيت. مش هنعمله يعني ما بططتش بدقيق، انا بططت بالزيت، ما استعملتش دقيق في التبطيط خالص. العجينة خمرة وجميلة ازاي، ما خدتش حاجة والله، وخمرت على طول مسافة ما عملت البصل وخلطته على بعضه وخمرت في الحر. نقطع بقى على حجم اللي احنا عايزينه، كل واحدة حسب الحجم اللي هي عايزاه. كده قطعته وهنغطيه عشان ما ينشفش الوش
العجين ما ينشفش، لازم يتغطى. اهو انا حطيت على شويه زيت، ما استعملش جي خالص في التبطيط. واللحمه كورتها كور على قد العجين ما قطعته، يعني كل الرغيف عملت له كور، يعني قطعت اللحمه كور. اهو الاتنين دول هيبقوا رغيف. اهو عملت اللحمه كور على قد كميه العجين. نفردها كويس بقى. وممكن بدل ما هم العجين قطعتين تبقى قطعة واحدة، تبقى كبيرة شوية وتتقفل لجوه، يعني نحط اللحمة فيها ويتقفل العجين لجوه كده من تحت. انا ما عملتهاش، بس يعني هي بتتعمل كده. بس انا احب اعمل الاتنين على بعض كده زي اللي بيتعمل بره. نقفل كويس بقى. هي العجينة حلوة ولينة وبتتقفل حلو، يعني اتقفلت ما فتحش، يعني الرغيف ما فتحش. يعني هنحطه في الصينية على ظهره مش على وشه، يعني ده هيبقى متداري اصلا، مش هيبقى مش باين. اه كده بقى بشيل اللي على الوش مكان ما عملت اللحمة. بس كده هنعمل كل الكمية بقى اللي انا عملتها كده بالطريقة دي. او بدهن الصينية زيت، الصينية اللي هيتخبز فيها. او حطيته على ظهره مش على وشه. وبحط بقى حبة البركة وشوية سمسم، اللي مش عايز يضيف ما يضيفش يعني. ودي كل الكمية بقى بعد ما عملتها. من هنا بقى عند الفرن بقى هنخبز في الفرن. ولازم نعمله بشوكة كده عشان ما يقبش في الفرن. ما هو لو قب ممكن يفتح. فعشان كده بقى ايه، انا بعد ما حطيته تو برش كده ميه بالبخاخ على الوش. بس شكله حلو ازاي بقى بعد ما عمل. والظهر الرغيف طيب وجميل. العجينه جميله قوي، طلع حلو قوي العيش. بس لو عجبكم الفيديو ما تنسوش في لايك واشتراك للقناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.